السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ كلشي بخير، كلشي هاني. نتمنىكم كلكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت ندير معكم واحد طبقه اللحم بقرنينه. صراحة طبقه اللحم بقرنينه كيطلع رائع، كيطلع جميل بزاف تبارك الله، ما نقول لكمش كي كيجي. كاينه عندي قرنينه جبتها من العربية، نقيتها وصوبتها، ما جبتهاش انا بصراحة، جابها ليا شي حد. المهم جابها لي شي حد من الفيرما. صراحة زوينة ديال الفيرما، يعني على اليد، يعني باينة. عندي نصف كيلو ديال اللحم ديال البقري، عندي بصله مشلضه، مشلضه، عندي قزبور ومعدنوس، نفوتو التوابل، عندي سكينجبير، عندي القزبور يابس، عندي الخرقوم، عندي الفلفل الاسود الابزار، عندي دامة الزعفران شعره. ان شاء الله غادي نديرها، ان شاء الله غادي نديرها معكم في الطاجين. ولاني اجي يعني انا نقول لكم ما ديروش في الطاجين الا كان عندكم اللحم ما كيطيبش دغيا. طيبوا اللحم على البوطه في الكوكوط. داكشي علاش انا عندي اللحم دغيا كيطيب، اللحم ديال البقري دغيا كيطيب. غادي نضيف الزيت، عندي زيت العود وزيت المائدة، ضروري زيت العود وزيت المائدة. غادي ندير زيت بزايد، علاش؟ قرنينه كتشرب الزيت. غادي ندير قطع اللحم ديالي، عندي غير نص كيلو على حسب افراد العائلة. غادي نضيف البصل، غادي نضيف قبيطه ديال القزبور ومعدنوس، غادي نضيف التوابل كلها كما العادة. وانا ما غادي نقليش، انا غادي نصايب في خطره. غادي نديرو يطيب في خطره. ندير الملحة على حسب الذوق، الملحة على حسب الذوق. غادي نضيف طريفه القرنينه ديالي فوق منه، حيت انا غادي يطيب دغيا، يعني ما غاديش يطول. اللحم جبتو من ديال البقري، يعني الحمه طرية دغيا كطيب. غادي ندير القرنينه ديالي كالعادة. صراحة كيطلع الطبق بقرنينه ما نقولكش كي داير، زوين بزاف. المشاهدين جربوه وردوا عليا، حيت هذا وقت قرنينه. حيت هاد الورقة، عفوا المشاهدين. ما بغيتش ندير ديك الطريفات الرقاقين ديالها، بغيت ندير غير الغليظة. كنجبد الطريف ديال الحامض ان شاء الله غنديرو حتى هو، يعني الحامض كيجي زوين. المشاهدين ديالي، هذا هو الطبق ديالي، الطاجين ديالي ديال اللحم البقري بالقرنينه. دابا غادي نديرو على البوطه وغادي نرجع معكم. خليكم معايا المشاهدين حتى نهاية الفيديو عافاكم. البنات، هذا هو الطاجين ديالي ديال القرنينه. صراحة طلع رائع، طلع جميل، يعني راه كيطيب. وواخا تشوفوا هاد المرقه هكا من بعد راه الطاجين غادي يشربها، يعني قرنينه خصها الماء طيب باش المرقه شوية باش طيب لذيذة، راكم عارفين باش طيب بنينه. وداكشي علاش راني المرقه عندي بزايد، ولاني شوية ما غاديش تبقى هاد المرقه، الطاجين غيشرب شوية قرنينه يشرب شوية. المهم ها هي الطاجين ديالي، صراحة طلع جميل بقرنينه، يعني طبق شنو نقول لك زوين. والقرنينه غير نتاع الفيرما، يعني مزوله ملي كلها هكا مزوله على شي واحد الانسان كنعرفوه، يعني زوله على يدو. ويلا المشاهدين ديالي، بقاو معايا حتى لنهاية الفيديو باش تشوفوا في النهاية المرقه كي ولات. غتولي ملابيه وجميله، صراحة غتولي زوينه. يلا خليكم معايا المشاهدين. البنات هذا هو الطاجين ديالي تاع الكرنينه، صراحة طلع رائع، طلع جميل، طلع زوين بزاف، ما نقولكش كيطلع نتيا لا بما فين ديك المرقه اللي كانت وفين يعني ولا ما فيه لا مرقه لا والو. انا من طبعي ما كنديرش الزعفران من غير ديك الضامه اللي كندير. والبنات هو الطاجين ديالي صراحة جا رائع، جا جميل جميل جدا. يلا شكرا البنات، شكرا المشاهدين ديالي كاع بصفة عامة، المشاهدين ديالي كلهم بنات ولا دراري ولا، المهم اللي دخل معايا مرحبا والف مرحبا. وشكرا شكرا شكرا المشاهدين ديالي لل commentaire الزوين اللي كتخليو ليا كنقراه، وشكرا على التعاليق، وشكرا على التعليق وال commentaire. المهم انا غير هضرت، وشكرا على ال like الزوين ديالكم. يلا خليتكم في رعاية الله الى الفيديو مقبل ان شاء الله، وعواشركم مبروكه. يلا الى اللقاء ان شاء الله في فيديو اخر.